I'm going there. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله الكل بخير. وياكم محمد مونستور. شباب، مثل ما شفتوا بعنوان فيديو، برنامج لمشاهدة الافلام الاجنبية والعربية والهندية. شباب، هذا البرنامج راح اخلي الرابط التحميل ماله بالوصف. شباب، طبعا هو برنامج يعني جدا رائع. علي نطب على البرنامج ونتعرف عليه. اول ما راح تدخل على البرنامج، هاي واجهية البرنامج الرئيسي مثل ما تشوفون. وين نروح؟ على اقسام. مثل ما تشوفون شباب، هاي الأقسام: خيالي، إثارة، رومانسي، خارق، رسوم متحركة. هسه نختار رسوم متحركة، راح يطلع لك هواي يعني دول: الإنجليزية، العربية، فرنسي، الألماني، إسباني، ياباني، وهكذا. شباب، مثل ما تشوفون إنجليزي يقول لك 285 يعني فيلم و11 مسلسل كرتوني، والعربية 37. شباب، سبعة مثل ما تشوفون. شباب، مثلا نختار كوميدي، مثل ما تشوفون شباب، طلع هم هندي و1165 فيلم انجليزي. مثل ما تشوفون شباب، كوري، يعني كل الدول تطلع. مثلا نختار هسه احنا هاي الرسوم متحركة، نختار العربية، ندوس عليها، راح تطلع لنا الافلام. مثل ما تشوفون شباب، هاي الافلام طبعا بالعربية، كلها لا مدبلجة عربي، يعني مو مترجميها لكم، لا، مدبلجيها، يعني شي خرافي. مثل ما تشوفون شباب، هواي افلام. واذا نريد نشوف فيلم مثلا هذا الفيلم شباب، مثل ما تشوفون هاي التعليقات هنا، و هنا تحط like وهكذا شباب، وندوس على هاي ونشغل الفيلم. شباب، الفيلم راح الانترنت مالتك، الانترنت ضعيف مالتك، راح يعني فيلم راح يضوجك، مرات توقف وما يشتغل بسرعة، واذا الانترنت مالك قوي وزين راح يشتغل وياك الفيلم. مثل ما تشوفون شباب، هسه يشتغل وياي الفيلم. تقدر تختار الجودة مالت الفيلم، وهنا تدوس هاي وتكبر الشاشة. مثل ما تشوفون شباب، شي رائع. يعني هذا هو الفيلم شباب. الرابط تحميل برنامج اسفل الفيديو، مجاني في سوق بلاي. مثل ما تشوفون شباب، وهكذا وكل الافلام. ومثلا هنا الافلام تنزل حديثة، هنا هاي الافلام تنزل حديثة. اذا نزلت فيلم حديث على البرنامج راح يطلع لك هنا مثل ما تشوفون شباب. وهنا المسلسلات العربية والعربية ومن جميع الدول نفس ما قلنا شباب. مثلا تريد تشوف لك مسلسل، تضغط عليها وراح يطلع لك موسمين، يعني جزئين، الموسم الأول موسم، هنا يطلع الثاني، الموسم الثاني. شباب، احنا ندوس على الموسم الأول والحلقة الأولى. مثل ما تشوفون شباب، الدوسات تشتغل وياك نفس الحالة. برنامج جدا جميل وجدا رائع وسهل يعني الاستخدام، واتمنى عجبكم هذا البرنامج شباب. وهذا شرحنا لليوم، واتمنى عجبكم المقطع، ولا تنسون ال like والاشتراك في القناة اذا ما كنت مشترك. مع السلامة.